السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم الغزال ديالي كاملين، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا مزيانين باحوال جيده. مرحبا بكم في لاشين ديالي شين ملاك والقناه ديالي الثانيه فاتي تي في. قبل ما نبدا هذا الفيديو نتمنى ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم باللايك والجرس باش يوصلكم اي فيديو درتو يوصلكم، وشكرا على التعليق ديالكم البناء اللي دائما كتخليوها لي وكتشجعوني بها. اليوم فلوق جديد غادي نديكم معايا للبحر في مدينه بان. البحر يعني ديك حتى كنا مشينا لمدينه اوستوند، البحر ديال اوستوند، واليوم غادي نمشيو البحر في مدينه بال. وانتم راكم معايا ما تزاوبيوش اللي نديرو غادي تكونوا معايا فيه. شكرا للدعم ديالكم ليا، وبقى معايا حتى التالي. Purchase your tracks today. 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 Purchase your tracks today.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. وزاتي كما كتشوفوا دركا رانا في البحر ديال لبان. كما كتشوفوا اليوم الغيام ما صباح كان الجو زين صراحه، خرجنا الجو زوين على غيومات يعني الناس ما كاينينش بزاف، ولكن كاين الناس كتعوم وكاين ماشي بزاف ناس قلال كيعوموا، والناس كاينين اللي مرياح وكل واحد واش يدير. هذا هو هنايا لابان، هذا مكان البنات. مهم دركا راني جبت هنايا الساندويتش باش غادي ناكل مع جينا مع الوقت، يعني صراحه في الصباح ما فطرناش مزيان وبغينا باش ناكلو. هنايا عندنا البوج لي ساندويتش والماكله ديالنا وعارفين ضروري. هنا الصاك ديال الملاك اللي كتبتها، هنا كرسي ديال الملاك. دابا ناكل الساندويتش البنات ديالي. غزالتي دركا رانا هنايا راني نقصي البنات وقت الغداء. هنا راني دايره طون، دايره الكاشير ودايره الحرور والبيض مسلوق. مهم راني نقصي هاد الساندويتش مع راه تعوم ماما تعوم الهيحات هي. ها هي دركا شوفوا البنات، هي جات الشمس كان تبقى هكا الشميشه يا البنات. زعما قلت لكم الصباح كانت الشميشه وغيمت وكانت تبقى هكا الشميشه. وصلتي شوفوا الجو كما يبان لكم بحال مرة غيام مرة يشمس، يعني الجو تقلب. جبرت البنات، الناس كاين اللي كان جالس وناض وكاين اللي راه جالس. المهم احنا جينا يعني ما نقدرش نوليو الطريق. ايوا الحمد لله صافي. هذا بلجيكا عندهم الجو كاع مرون، ما هو يكون مشمس غيم، متقدريش تعرفي كاع الجو كيفاش داير. ايوا هذا ما كاينش. البنات السماكه راه دايره مطبصه، قالك غادي تجي شي عطيه. شوفوا البارح سبحان الله قالك غادي تجي عطيه عليها، ما جيناش. كنا ناويين نجيو البارح وما جيناش لان قالك غتكون شي شتا وداك الشيء العطيه. وصدقت البارح ما جاتش العطيه، واليوم قالك غتكون الشميشه الجو زوين. شوفوا الجو كي راه داير، يعني ما الانسان ما يثقش داكشي ديال الميتيو اللي كيقولوه، ولا ما تقدريش تعرف واش الصيف يكون جو نيشان ولا لا. وزالتي درك هاني هنايا جيت مع ملك البحر. شوفوا هذيك الهيئات دايرينها ديال السلك بحال ديك الكادو. شوفوا هاد البرد يعني انا مع ملاك واخا الجو ناقص والبرد، ولكن شنو غادي ديري. شوفوا الحاله مغيمه والجو يعني صراحه الجو صعب، الجو ماشي حامي، الجو بارد البنات. اجا ملاك هون انا ملاك هنايا. شوفوا المشي غنتحرك لينا ملوك. مالك راه مشات وياها باها وانايا راني نتمشى دركا. نمشي نولي نقيس بلاصتي. ناري جينا هادشي الصراحه نهار خرج فلوك. من الصباح من جينا كانت الشميشه، ولكن من خلطنا
بدينا نقربو صافي بدات الحاله تغيم وتثلجو. ايوا ما عندنا ما نديرو البنات، الحمد لله كتب الحاله. غزالاتي هاني دار راني داخله في الماء، يبان لكم رجيلاتي راني هنا في الماء، والريح الريح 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 ما نقول لكمش للريح، ومالك راح داخله فلوك راح تلعب. هذا مكان وحنا رانا هنايا. برافو خوت ملك، ملك راح تلعب. ملك اجي منا، ملك اجي منا. كيما كتشوفوا البحر مين كتكونوا فيه دائما كيديكم الجهه الاخرى. اجي نفخ لي كاع سروالي. ملك اجي منا. برافو. اجي ملك اجي ها هنا اجي. شوفوا دركا انا ملك داخله رانا خرجنا. يعني بردنا شويه. شوفوا واخا يعني الجو مغيم، شوفوا الجو ولكن هكا الجو حامي يعني ماشي بارد الجو. ايوا هذا هكا. Purchase your tracks today. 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 Purchase your tracks today.
Purchase your tracks today. Purchase